سلام كبرات تلتين لوم دمانا بخم زحرنا يوم وانا هن اقداستن معمالتات كم ساعة بوارينا الخمالنا كساب موداتك تكاتلنا جانا وسبسكرايب كتقابلنا عدم بيت مرتي حرشا تكنيكن حاجازا تمرغتي تمهارو امريق لهم اتي بيت مرتي حرشان تكنيكن حاجازا 54 دكي انستيو تمهارو زركبوهم 230 عدن تمهارو ببروغراما سيرتيفيكيت يو امريق زولهم اتم تمهارو نخل تعمد زوسده خلص حسابات تكبرون سلطنا رخيبهم اتم تمرغتي 30 خلطن باقرو ميكانيكس 34 بساينسن انسان 31 بساينسن تخلن 34 دما بعقبا ماين حمدن حرشان مسنون يركبوهم ايت ملاك برهانه حلافي بيت مرتي بوغنوم كندي علاماتي تكال قيلاتات عقم سب مفراينت حرشان محياش مدربدانس ممكات وحسنه مغبين مرغاص عدلا سرح المفتار اب قرب عدتا زلو حصرات زتماي مفتحن طلبات حزبين مملاكم زخونه مغليصوم اتم تمرغتي سلطنهم اب زياده حرشاوي لمعات هاجرنا اب جبري كوعلو اتحسسيبهم اب منستر تمرتي وانا دايركتور تكنيكن مويان سلطنا ايت تسفاي سيوم تمرغتي فلتتهم بجبري اب جبري كوعلو اب سرح بوتهم ون ابنتاوي كخونو اتبابع ميم وكيل تمرغتي نتي سلطنا مسغانهم بمغلاص اب لمعات حرشا هاجرنا ابركتون مغبار دولونتهم ارغاغيصوم ابتي مدب بلوصات تمارو شلماتو هايبوم يوم اب 1999 تمسرتت بيت مرتي حرشان تكنيكن حاجزا زاغيد 3346 تمارو امر اكم زلا صبصابا تملخيتهم مجلسي كوميشن حبرة أفريقيا أب جداغو عزو أمريكا كوميشن حبرة أفريقيا نتي أب زي قرب أوان بمنجست أمريكا زوجو زوصو أواج نزيغاتاتو حيالو هجرات زلو حدش ناي مجش أجداب بمبارو نقل أب أهجور أفريقيا حوسو نزيغاتات زلو أقلبو يهبلوم كوميشن حبرة أفريقيا خلنا أحزاب دوباتن ناي محلاو دحنت زيغاتاتن ناي مريغاسن لعلاونت مسلوم أفلتو النهابم أمريكا نزي مسل بميزانوي أب جبتيستو مركوسة نتي أب موغو أمريكان أفريكا نوي حوان صنح شركة الناس زنصبارق أجاباب خنتقملو بأخبروت يصوع كبل أب مجلس يحبرم كوميشن خمسة عين سقومتات أبرك مس حزبي ملوات تمرتين قداوي صمدون أبتين 10 عامات بتنققي زحب حبز نبره سفح دبلوماسيا وزمدناتاتن كلو زغل آلوتاوي قصتا جناس خفتا على كبلون قاليصم أفريكان أمريكان سلامن بلزقنان على ما يمتحبارن أب مدنفع حبراوي ربحاتاتي كافل على وازبلاتي كوميشن وسيخو دمام من محدار أمريكا زيادة مخاري جباب ختل زي تحساسبه مس زملكتن هاجرات دما حناص إذا تكجبر بأخبروت أو عتقريبهم اتي كوميشن جلوس ركب كجمر عدلاي أبزخون للدماء نزيو السنة حبرتا ذهبك خون زغل زخون مسيرتاي قدات مفتاح ناي حبار صحرتات كجبر أو عتقريبهم وسخون اتي كوميشن أب منجو أفريكان أمريكان مردا زفحفحو سخفتات زفتحون متحبار زحيلون صحرتات مدقاف دلو كم زخون أيو أملقيتو زولهم منستر قدات وزاي إثيوبيا مس إرترا أبناء قالت خونات آياتن كبل جليسوم ولا كوا بإرترا متون كواين تبصحنا منجس إثيوبيا مستهجر أبناء قالت خونات آيركبن كبل قدات وزاي جديون تيموتيوس جليسوم إثيوبيا استراتيجية هاجراوي ربح زلوم حتوتات انتلعل موقتن زوس خاجرات الله يبلتي منستر منجستي أبزون قدات زلوم مرجسي آي غيرن كبل أبرات بايتو إجليسو زلوم منستر قدات وزاي تهاجر لو محمد إسران شمنتن قنبت خلتش عن 10 شعاتن أبايتو كل تهزبي كاب أبلات بايتون زقربلو أفاو حتوتات مرسي أبزهاب الأوان ينزيز بلم أبناي لومي سروع عقيبة أبز قربل حتوتات حادة وكيل بايتو هاجراوي من قصاص أمحرا دكتور دسالين جاني أب منغو إثيوبيان إرتران زلو حلو خنتاتي على العلوم ناي غالات خنات تجميري مثلا نيكبل اتي بايتو يحدد خلتين هاجرات أبزي أوانزي دبلوماسيا وزمدناتاتن بخما يقلصو زبل حتو ونقريبهم اتي دكتور وسيهون مس إرتران ناي خنات ناي مخاد تخولو على ديو كبل يقلصهم نزي حتو نملاس منيسر قدات وزاي منقس إثيوبيا مس إرترا أبناء قلات خناتا آتون كبلين تسيقوم انتخونا قدوسا زيقاتات وكلت هزبن سبا سلطاناتن منقسي نبرن نايقزا رسوم تعزبتي كم زكافلوغن اتي منستر آي حابانيم ازوم آكالات ازيوم كسمعو آلوون كبل آتحساسيبوم يخون انبر اتوم آكالات ناي منقسي زيخونس ناي ولك حسابوم كم زخونا يو اسميرو اللوزولو كادرات هزباوي جنبار تاباو فيات بصحهم تمالي حاموشت سنة 1925 تسكمت حدري زخونو من آسيات كادرات هزباوي جنبار أبز أجماي جنبار نقفة أب زركب تاباو فيات بصحهم نسوم أبو أبز بصحلوان أب 1981 ودي 10 عامت كلوب كاب بيت مرتي الثورة ناب تواجع سراويت زختتم مدما أب 1985 أب شاد شورار أب تاباو فيات بجنين استسوم بزاي تخست أباي ودباي تذكروا أزنتيوم اليوم
ንሱ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ዋላ እኳ ክሳብ ዕለተ ናጽነት ኣብ ተዋጋኢ ሰራዊት ቀጺሉ ኣብ ብዙሕ ውግ እንተ ተሳተፈ ከምቲ ናይ ደባት ውፍያት መስተንክራዊ ጽንዓት ከም ዘይረኣየ ንድሕሪት ተመሊሱ ኣስተንቲኑ እቶም ካድራት መንሰይ ነቲ ብጋዜጠኛን በዓል ስልጣን ደርጊ ዝነበረ ኢትዮጵያዊ በዓሉ ግርማ ዝተደረሰ ኦሮማይ ዝብል ናይ ምርሻን ዘብጽሖ ድምጺ ተዳልዩ ዝተዘርግሐ ዝጸንሐ መጽሓፍ እውን ናብ ባይታ ኣውሪዶም ገለ ካብ ሓቅነት ዝረሓቁ ትሕዝቶ ከም ማዕራርዩ ዕድል ፈጢሩሎም እቲ ልዕሊ ኩሉ ዘስደምም ግን ውሕዳት ተጋደልቲ ህዝባዊ ግንባር ምስ ብፍሉይ ናይ ጎበርታት ታዕሊም ዝጸገቡ ክፍለ ጦራት ዝገብርዎ ናይ ልዕሊ ሓደ ሰሙን ሓያል ምዝራብን ዘረይዎ ጽንዓትን ዝኸፈልዎ መስዋዕትነትን ምዃኑ እዩ። እቶም ካድራት መናእስያት ወታደራዊ ጸላኢ ንናቕፋ ኣብ ዘቐልቅል ቦታ ጸኒሖም በጺሖም ባንዴራ ኢትዮጵያ ድሕሪ ምትኻሎም በቶም ዳግማይ ተወዲቦም ንጸላኢ ናብ ጎልጎል ልሮው ከጽርፍዎ ዝኽኣሉ ደቂ ኤርትራ ናይ ሓበን ታሪክ ሰሚዖም ካብቲ ቦታ ወሪዶም። ቻድ ሕነ ናይ ትራምፕ እገዳ ጉዕዞን ምፍዳይ ቪዛታት ኣሜሪካ ደው ኣቢላቶላ። ትራምፕ እገዳ መገሻ ዕላማ ካብ ዝገበራ ሃገራት ኣፍሪካ ሓንቲ ዝኾነት ማእኸላይ ኣፍሪካዊት ሃገር ቻድ መልሲ ክትህብ ወሲናላ። ንኹሉን ዜጋታት ኣሜሪካ ዝወሃብ ቪዛ ድማ ደው ከም ተብሎ ወሲናላ። ኢትዮጵያ ን2018 ዝሓዘቶ በጀት ካብ ናይ 2017 ዓመተ ምህረት ብ6.8 ቢልዮን ዶላር ቀኒሱ። እቲ በጀት ብብር 500 ቢልዮን ወሰኽ ዘርአየ ኮይኑ ብዶላር እንትግመት ግን ብዝለዓለ መጠን ክንክኽኢሉ እዩ። በጀት 2018 ዓመተ ምህረት ጠሚቱ ቤት ምኽሪ ሚኒስትራት ኢትዮጵያ ጉንበት 8 2017 ዓመተ ምህረት ኣብ ዘሳለጦ ዋዕላ 2 ትሪልዮን ብር ክኸውን ይዘቱ ዘሎ። ኣብ 2017 ዓመተ ምህረት ኢትዮጵያ 1.5 ትሪልዮን ብር ማለት እውን 21.8 ቢልዮን ዶላር ብናይቲ ሽዑ ግዜ ሸርፊ በጀት ምንባራ ይዝከር እዩ። ትማሊ ቤት ምኽሪ ሚኒስትራት ዘትዩ ናብ ፓርላማ ዝመርሖ በጀት 2018 ዓመተ ምህረት 2 ትሪልዮን ብር እንትኸውን ኣብዚ ብናይ ሎሚ 1 ዶላር ሸርፊ 134 ብር እንትገበጥ ግን ከባቢ 15 ቢልዮን ዶላር ይኸውን ይብል እቲ ሪፖርተር ዘውፅኦ መግለጺ። نغزلالنا كبران العلو سبا سلطانات وتدرا حلفتن حيل بحر إثيوبيا ناب فرنساي دحري مخادم أين من لسن إلوم هيبوم علو لعلي عسرا كم زخونو تحبر زوم إلوم ذهبو ناي وتدرا حيل بحر حلفتي مخانمون تحبرهم إزي خمزيلون هالو حيل بحر جبسي مس حيل بحر إرترا إن سلستور حيزو خوون حبراوي لممد كجبرو كم زوسون يتحبروا زلهم عالم لخاوي معالتي أكباوي بدرجة هجر تخبير وعللهم عالم لخاوي معالتي أكباوي 5 سنة بدرجة هجر أبع دراج من محدار زوبا مأخل مودة بكلا بلاستيك بزبل مريح قال تخبير لهم أبتي أجت أمي العلود سبا سلطانات منجستن هجرف نقمون وكلتي أبيات صحفة حبرات هجرات عبير ترخلو تعدمات أجايشم ترخيبهم منستر تسفاي جبر سلاسي منستر مريتن ماين كبابن أبتي مدب أبزابو مجلسين بكلا بلاستيك بعلم درجة أوزر أبزي جبرلو درجة كم زبس حب مجلس نتي قدان مفتاح حبراوي سقمتي كم زدلي أسميرو اليوم اتي منستر كتل زي بلو قحاف ببلاستيك خبير تعناوي صعبين كم زلو عملاقيتم كوب محدرا قحاف أم مرسح قحاف نزنت فوت كالات دقاف محدرا قحافن ممحاش نويح سانحا قبراوي سقمتات كتقبرون صاوعي تقريبهم ممحدار كل لما أخيل أي تفسهاي هايلة إن حات هزبي معباي أخول تراح كم زيخونا بمقلاز وحوس هواهو نمر غاز توادد سعري كم زدلي أسميرو اليوم عب منستر مريت ماين خوابن حلافي أيتا مولو برهان قبر يوحانس محدرا صعبينات قحاف بلاستيك بزبل مصنعتاوي صحف قريبهم أوتي مدب تنسخي أب منغو تمهار غلاي درجة وددر حفشة فلتاز تخيل خوين نتعود تشلمات توهايوهم دوب إثيوبيا محنصاص سراح تكالوي نمغباري دالو كمزلو منستر قدات وصاي غليصلهم إثيوبيا مسغورا ابتي هاغرات زلوا اشحات كيلومتر دوب تكالات نمغبار تشباشب مهلوا منستر قدات وصاي دكتور غيديون تيموتيوس سافليتلهم اتي منستر تحت 50 متر دوبات تاغر بغوب استحنصص استفلي مخانو غليصلهم قداي محنصاص دوب تمالي حمص 2017 عامه مرت ابز تقيد السرع اخيبا بايتو وكلت حزب العليم اب حدا اخيبا بحمشت ابالات بايتو مس قدات وصاي استاسرو استفلالي حتوتات مقربهم كابتن حنتو زقربو حانتي فتو قديسام بسم غزاي سلفي بلصقنا كاب السرع مرجع كلل دو إثيوبيا اغليدو استمرصتام اتا ابال بايتو اب مخفتي حتوا كمزي كتبل بوليس وصاي منغس إثيوبيا نغراب تاغرات قدامنت كمزهب تقيسام انت خونا جن غلا غروي تاغرات العلاوينتنا تحسن مريتنا حيزنو يبحال زبلت تاويزروم بزي غداي اتي زول حقي كبرهر لا حتيتا نيرام نزي صعبو دكتور غيديون تيموتيوس انت ملس ابغرنا افريكا مسخولن هاغرات انتو واسن هاغر إثيوبيا
ጥራሕ እያ ክብል ኣዘኻኺሩ ኢትዮጵያ ብኣሽሓት ኪሎሜትራት ዝዓቀኑ ኣዝዩ ሰፊሕ ኣህጉራዊ ዶብ ከም ዘለዋ እውን እቲ ሚኒስተር ገሊጹ እታ ሃገር ብሰሜን ምስ ኤርትራ ብምብራቕ ምስ ሶማልያን ጅቡትን ብምዕራብ ድማ ምስ ሱዳንን ደቡብ ሱዳንን ምስ ኬንያ እውን ትዳቡ ሃገር ከም ዝኾነት ገሊጹ እንተኾነ ኢትዮጵያ ምስ ጉራብቲ ሃገራት ትካፈል ዶብ ትሕቲ ፍርቂ ብግቡእ ሓጹር ዝተሰመረን ዝተፈለየን ምዃኑ ገሊጹ ዘሎ نبتي ناي موداتا زينانا كنبلا إذا علم ترك قد حلياس ناي لفنتي بوليتيكا حسنوت جزي كي غزرنا بوليتيكاوي رسمي يلوت يزلم إنه حسنوت ترامبن إيلون ماسك نقوا نريوم بزخونة اتي رسمي سعدا جزان ونان جزوف كوبانيات التكنولوجي زخونة إيلون ماسكن عب حدهم قليل زي بحال قطباون بوليتيكاون خسارات كسعب لهم جميرو لهم وجا بركتات كوبانيا مفرنا إلكتريك تشكركرتي تسلا كم عبنت نتحتي جزو يزون كل زلم إيلون ماسك بزعبا ترامب بغربا زفلتو مستراتون كم بوم يزنبو مهلاو أبرأسي سعدا جزاء قليل زي بحال عنواتون يورد مهلاو يزقل الظلم كبران نلوم يزبلنا يمزينات الزيومي مثل نيرم كساب شعو سلام